السلام عليكم الدراري ومرحبا بكم في قناة ديال ديربي. الصراحة انا هاد الصوت غادي نعاود نديرو فوق الفيديو، حيت الصراحة كنت كندوي في الوسط فاش كنت كندير الفيديو، وقع لي واحد ال problème ان ما كنتش كنسجل الصوت، وماشي مشكل وكنعتذر على هاد ال problème هذا اللي وقع. اليوم غادي نديرو من بعد المباراة ديال المنتخب مع البرازيل، غادي نديرو واحد الدويره خفيفة كما العادة الدراري، كما كنديرو يوميا، دويره خفيفة، تسركيله خفيفة على شنو تيتقال في الانترنت على هادشي اللي وقع اليوم ديال المباراة ما بين البرازيل والمغرب. ونخليكم الدراري مع هاد الهرقاوه كيفاش كانوا كيدويو على بوعدي قبل، واليوم فاش غيلوحوا الحلقة ديالهم كيفاش غادي يدويو على هاد الدراري. نخليكم مع هاد اللقطات. اللي عندي اشاراته ضعيفة اليوم. انا ما عرفتش الاحساس اللي عندي زعما خارج كره، انا كنحس به بحال سالت معانا المونديال. الدراري باش ندويو logiquement، هاد الهضرة هادي ما خصهاش تقال كاع على هاد اللعاب هذا اللي دار واحد ال performance زوينة زوينة اليوم بزاف. راه هو اللي كان لاعب في ال milieu، هو العيناوي، راه قسمو ال terrain الدراري بالرجوله، واللي تفرج في الماتش وبقى سهران راه غادي يفهم اش كنقول انايا. وهاد الهضرة هادي تقالت على الماتش ديال مدغشقر ولا ما عرفتش شوية ديال الماتش ديال النرويج، والدري يلاه جاي باغي يلعب، باش يلعب من نيتو، ماشي باش ماشي هاد الهضرة هادي، ماشي باش ما يلعبش من نيتو، خايف على رجليه، خايف باغي يلعب coupe du monde، عنده des compétences واعرين بزاف. ما يمكنش الدراري غادي يجي ماتش ديال مدغشقر غيبغي يبين لك هو راه اصلا مبين لك في واحد l'époque اخرى، مبين لك في واحد ال période اخرى انه واعر، ماشي غير واعر، واعر بزاف. فهمتي الدراري؟ راه تفرجنا اللي كيتفرج راه خصهم هادو ما كيتفرجوش الدراري هادو اللي كيقولوا بحال هاد الهضرة هادي، ما كيتفرجوش كاع في الليل، ما كيتفرجوش في الفرقة ديالو، ما كيتفرجوش في فهمتي، ما كيتفرجوش في اللعابه، غير لقطات كيبان ليه صافي فق صافي كيكونوا واكلين وداوين، فهمتي بهاد الهضرة هادي. المهم انا صراحة تيعجبوني ك personne كلاعابه، ولكن فحال هكا تدوي على لعابه مازال حتى ما حكمتي عليه من الدقيقة الاولى ما مزيانش. كاين لاعب احسن منه. انت ما اختارتش فرنسا على الراس والعين، ولكن خاصك تعرف علاش راسك معامل، خاصك تعرف علاش ما اختارتوش فرنسا. حيت مليون فرق، راه باين غير مليون فرق، راه ال niveau ديالو. اسمح لي اخويا نبيل، راه ماشي ما عطاكش شي اشارة بين لك لعاب شي ضرب لعاب، وكان اسمح لي اي واحد يدخل، راه خصنا نعرفوا اي واحد يدخل يدير هذاك اللعب اللي دارو، اللي ما اختارتوش فرنسا راه ما يختاروش حتى المغرب. وهذاك الشيء اللي بغيت نقول لك، ولكن بلي شنو اللي عندنا. انتم بديتو كتقادوا هضرتكم، حيت واحد شوية بديتو كطيحوا منا الدراري بلا ما تحسوا، فهمتيني؟ لا ملي تتقول لي راه ما قبلاتوش فرنسا وانا غنقبلو، علاش غنقبلو وانا هو ما مزيانش؟ الا كان واعر ما قبلاتوش فرنسا انا ما خصنيش نقبلو. انا قلت لك انا ما عنديش معاه مشكل، زعما بقيتي كتسنى ديشون في الاخر ما كانش ديشون ما غتكونش ماشي مشكل اخويا نبيل، فهمني. انا ديك الهضرة نلوحها، ولكن ملي تجي عندي وتبين ليه ماشي مشكل، ما عيطش ديشون، ما عيطش انشيلوتي كيحمل القميص الوطني دابا تيمثل البلاد. غتدوي معايا دابا على الصورة اللي بان بها، وما عجبنيش انا راه داكشي اش كنقول بحال هكا، ما تبقاوش تربط الامور مع بعضياتها وتبدا. الدراري ما يمكنش الدراري نقولوا على هذا اللاعب ضعيف كما قال هاد خونا، راه ماشي ضعيف الدراري هذا، راه ما يمكنش يكون ضعيف. الا كان هو ب 18 عام داير هاد ال niveau هذا، انت راه ما عرفتش شحال عندك من عام، راه ما تقدرش دير هاد ال niveau بحال هذا. صح راه شو تبارك الله لاعب، واحد لاعب كتحس به بحال راه ترى عنده شي 27 عام و 13 عام expérience مع المنتخب. صاحبي هو راه تبارك الله عليه، راه premier match ليه مع المنتخب، شو كيفاش لاعب واحد الارتياحيه واحد ال niveau، راه ما يمكنش الدراري راه كتحس به مطمن انا عليك ال milieu صاحبي، ما يمكنش عليك تقول عليه بحال هاد الهضرة هادي صاحبي، فهمتي؟ انا ضد هاد الهضرة هادي بحال هكايا، باش ما نكذبش عليكم الدراري، ضد هاد الهضرة هادي وضد اي واحد غينتقد لاعب باقي. oui شفتيه في الماتش ديال مدغشقر ما عطاش واحد ال niveau مزيان، ولكن ماشي ما عطاش واحد ال niveau مزيان، خاصك تطمئن الجمهور وتدوي عليه شوية مزيان. راه premier match ليه، ماشي السيد لعب 45 دقيقة لعب واحد ال niveau ما عادي، ماشي كان خايب باش نقول عليه بحال ديك الهضرة، فهمتي؟ تجي نتايا تدوي عليه بالطريقة هادي. انا الصراحة ما نكذبش عليكم الدراري، اقسم بالله ما انا ضد الهضرة هادي بحال هكا عليه بالرجول. كنا كنتسناو منه بزاف، كنا كنتسناو على الاقل يهز هذاك ال milieu terrain ويبان بمستوى غير بالكرة. غير بالكرة يبان احسن من المرابط، والمرابط بالكرة بان احسن منه. والله العظيم. تخيل معايا حنا اللي كنتشكاو من سفيان وكنتشكاو من حولي الدراري، ما نكملش الفيديو، والله ما نكملش الفيديو، اقسم بالله ما نقدرش نسمع هادشي. هانتوما الدراري، راه هو الجواب ديال داكشي، شوف. شوفوا الدراري، تبارك الله، دابا راه normalement مزيان عندنا بوعدي كيلعب احسن من امرابط، وماشي احسن بزاف على امرابط، mais امرابط ما يقدرش يجي écarter لك هنايا، قاسم لك ال terrain هو والعيناوي. شوف كيفاش قاسم ال terrain، شوف هنايا اوناحي عطاه ليه ردها ليه، ما كاين لا زياده. امرابط يقدر يضيعها دغيا، فهمتي؟ انا عارفين امرابط امتى غنحتاجوه، الماتشات اللي يكونوا مزيرين غندخلوه بحال مدافع، ما ندخلوش بحال milieu، فهمتوا الدراري؟ تبارك الله. شوفوا هنا اوناحي كيكون ليه العيناوي، فهمتي؟ Écarté ين مزيان، كيلعبوا بواحد ال niveau اللي زوين بزاف. كاين jugador، كاين jugador مدريميه، مدريميه القفل. سير جيب بلاطو د الحلوى، سير جيب بلاطو د الحلوى. دار milieu د برازيل، دارو هنا، خشى ال milieu د برازيل هنا. يا سلام على joueur، يا سلام. وكانوا بعض الناس يقول لك ما لعب ما والو. هادوك اللي تيقولوا القفل ما لعب ما والو، غتسكت. باش نهضروا الدراري، logiquement منتخب البرازيل ما يمكنش يعطي ال respect لشي فرقه في افريقيا فحال هكايا. الدراري، انتم كتشوفوا بونو، فيني مع حكيمي، اكرد لهي مع باكيطا، فهمتي؟ بالرجوله عطينا واحد ال respect زوين للمنتخب المغربي، وراه في البرازيل راه فرحانين حيت تعادلوا. هانتم كتشوفوا بيجا سلم على اللعابه، نيمار من بعد غادي يطلب التوني ديال هو رحيمي، حقق الحلم، جا سلم على بونو، سلم على نيمار. الزلزولي ضعنا فيه بالرجوله، ضعنا في الزلزولي الدراري، اقسم بالله ضعنا في الزلزولي، ولكن الخير فيما اختاره الله كما كنقول. هما اللعابه هنايا فرحانين. اليسون كيدور بالتوني ديال باينة باينة ديال تاكناوجي، والله الا باينة كيدور بالتوني ديال تاكناوجي. وسلم على اللعابه، كاين واحد ال respect زوين الدراري ما بين اللعابه. هنايا غادي يجمعهم المدرب يهضر معاهم، حكيمي غادي يطلب منه هنايا التوني، ها نتوما كما كتشوفوا طلب منه التوني، عطاه التوني، عطاه التوني، غيعطيه التوني وغيمشي. كاين واحد ال respect زوين الدراري ما بين l'équipe، ما بين اللعابه وما بين staff. هانتوما كما كتبان لك staff ديال البرازيل ما staff ديال هذا، كيضحك معاهم نيمار، واحد الشيء زوين الدراري اللي كنشوفوه. نتمناو ان شاء الله هادشي يكبر وكاع الفرق يبقى عندهم واحد ال respect للمغرب. وهنا الدراري نعطيكم واحد الخلاصة ديال هادشي اللي قال رومارو. هي سولاتو على ان واش ما تيجبانش لك باللي اول مباراة للبرازيل ناقصه، زعما ناقصه المباراة ما بين البرازيل والمغرب، تعادل زعما كما كنقولوا بديك طعم الخساره. هو tant que لاعب تيفهم في كره وتيفهم بزاف، قال له باللي غير اللي ما تيفهمش في كره في حالك هو اللي غادي يقول هاد الهضرة، على ان المنتخب المغربي والمنتخب البرازيلي عطاو ال mieux، عطاو الاحسن، فهمتي؟ شفنا شي حاجة اللي ما كناش نقدروا نشوفوها في ماتشات اخرين، وهذا هو كان زعما هادشي اللي قال روماريو، عطيته لكم غير باختصار. I'm on fireball. I said, baby, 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 baby. I'm on fireball. كما شفتوا الدراري، قنطرة الصغيرة، الصابري يعبر من القنطرة الصغيرة، يا سادة يا سادة. ايوا. Oh, là, je suis choqué. La vie de ma mère, je suis content pour les Marocains. Sur la vie de ma mère, ça me fait plaisir. Mais je suis encore plus jaloux. Oh là, c'est un sentiment bizarre. La vie de ma mère, je suis content et jaloux. Encore plus jaloux que content. Mais elles peuvent battre le Maroc. Je sais même pas comment elles peuvent marquer. Oh là, là, c'est même pas gagner le Maroc, c'est marquer contre le Maroc déjà. Wesh. C'est le Maroc, le Macroc, le Machoc, les gars. Oh là, je suis choqué. La vie de ma mère, je suis content pour les Marocains. محسادة الدراري هادو، قواسة، حيد علينا هادو القواسة الدراري دوز. Pas lost. Draw. Not lost. Lose. No, repeat, repeat draw, not lose. Please. As in you didn't qualify. That's what I They didn't qualify, okay, but not lost, draw. As in you Okay, I understand English. هذا الدراري غا انشيلوتي قال لك في conférence de presse طاوسي ومن معاه عالم الدراري. او مزراوي، performance الدراري ديال مزراوي ما يمكنش. Rafinha se Involucra, pero ya recupera y se vuelve a abrir y toma la pelota. Aquí está el futbolista del United. This is Junior with momentum, with the ball. يعطينا ما احسن، وان شاء الله نمشيو مع الابعد نقطه. و تا كلمة في حق هذا المدرب، تبارك الله، ولينا كنشوفوا معاه الكره. نتمناو باش ما نقصوش من الركراكي، حتى هو عطانا بزاف الحوايج زوينين، ولكن بدا الركراكي وكمل وهبي، فهمتي؟ ما تبارك الله كنا كنشوفوا كره، ولينا كنشوفوا اللعب زوين، فهمتي؟ بالرجوله الدراري. نكونوا واقعيين، معلاش حنا خويا غنبقاو ديما كنحلموا؟ علاش اخو جيبوا لنا غير ولاد البطوله، اسقاتلوا لنا بارك، حنا ما كاينش، ما عندناش اخوتي. نكونوا واقعيين، معلاش حنا خويا. البرازيل الدراري، والله تا البرازيل دابا، والله الا نيت كتبينا، والله تا البرازيل دابا غنبقاو ديما كنحلموا. كنكونوا هنا الدراري سالينا الفيديو، نخليكم على ال performance ديال ايوب بوعدي تبارك الله، وما تنساوش ديروا like، subscribe، تابوناو في القناه، وباش يوصلكم جديد. عارفين الدراري، تلاقاو مور ان شاء الله الرباح ديال اسكتلندا. الله يعاونكم.